ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وإذا أنعم الله تعالى على البلاد بالأمن والطمأنينة صار الدين ظاهرا وقويا عزيزا، وأقيمت الصلوات والجمع والجماعات، وانتظمت المصالح والتجارات والمنافع والخيرات، وأمن الناس على دمائهم وأعراضهم وأموالهم، وازدهر العمران، وأمنت السبل، وتواصلت المدن، وتبادلت الدول كل شيء يحتاجه الناس، وتيسرت الأرزاق، وعم الرخاء، وكثر المال، واطمأنت النفوس، ونال كل المبتغاه من الحاجات، وفشت الماشية وكثرت، فالأمن يجتمع فيه كل خير، واختلال الأمن نسأل الله العافية تجتمع فيه الشرور كلها. والأمن من تمام الإسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه. رواه البخاري من حديث خباب بن الأرث رضي الله عنه. وقد تحقق ذلك سريعا في أول الإسلام في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. وقال لعدي بن حاتم رضي الله عنه: لئن طالت بك حياة لترين الضعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف أحدا إلا الله. قال عدي: فرأيت الضعينة وهي المرأة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف إلا الله. رواه البخاري. وهذا من عموم الأمن الذي نعمت به البشرية. وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى الهلال يقول: اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام، هلال خير ورشد ربي وربك الله. رواه الترمذي من حديث طلحة بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه. وشعائر الإسلام لا تقام إلا في ظل الأمن، فالصلاة تقام بتمام الأمن. قال الله تعالى في ذلك: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين، فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. ولا تجبى الزكاة إلا مع الأمن. وقال الله تعالى في الحج: فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. وقال تعالى في أمن الداخلين إلى بيته الحرام: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ودعا إبراهيم الخليل صلى الله عليه وسلم دعا ربه أن يجعل هذه المشاعر المقدسة آمنة مطمئنة مرزوقة من الثمرات. قال تعالى: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وامتن الله سبحانه على المعتمرين بالأمن، فقال تعالى: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. والنصوص في هذا كثيرة. ولا تطيب الجنة إلا بالأمن. قال الله تعالى: ادخلوها بسلام آمنين. والأمن
والأمن يوجب لله الشكر دائما ليتفضل الله بالزيادة، ويوجب الحذر من المعاصي والذنوب التي تكون سببا في نزول العقوبات. فالنعم إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت. قال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، ونفعنا بهدي سيد المرسلين وبقوله القويم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم المسلمين.